معكم. اذا الان غادي نكملوا هذا ليكزيرسيس هذا من دوفوار. دونك كنا وصلنا لا تروازيام كيسيون. اللي ما شافش لا بارتي الاولى يقلب على الفيديو في لا بارتي الاولى، يخدم لا بارتي الاولى. وصلنا اذا تروازيام كيسيون. تروازيام كيسيون كون قلت لكم المره اللي فاتت، الحصه اللي فاتت قلت لكم تحاولوا تخدموا، شرحت لكم لا كيسيون شنو هو. إذا دابا عندنا هاد ليكواسيون mx au carré plus 3x plus 1. Donc pour résoudre cette équation, واش غادي نقولوا هاد ليكواسيون دو سكوند دوغري ولا دو بروميي دوغري؟ كيفاش غادي نديرو نعرفو؟ الوغ هنا لاحظوا واحد المسألة غتلاحظوها. إلا كان m إيكال زيرو، ملي غادي تضرب زيرو في x au carré عطيك زيرو، دونك ميبقاش فيها الأو كاري. اصلا القاعده عندنا بحال هكا a x au carré plus bx plus c، هذه ايكواسيون دو سكوند دوغري فاش يكون عندنا a ديفيرون دو زيرو، الكوفيسيون ديال x au carré ديفيرون دو زيرو. يعني خاصنا هنا نديرو واحد دي جونكسيون دي كا سولون لو بارامتر m، على حساب هاد لو بارامتر. دونك اللي ممكن تلاحظوا غديروا بحال هكا سي m ايكال زيرو، الوغ ليكواسيون شنو غتولي؟ l'équation devient شنو غادي تولي l'équation؟ غتولي 0 في x au carré plus 3x plus 1 égale 0. Ça veut dire je remplace m par 0. 3x plus 1 égale 0. Donc x égale moins 1 sur 3. شنو غادي نكتبو هنا؟ Donc l'équation admet une seule solution. Alors dans ce cas l'équation admet une seule solution. L'équation admet كتقبل حل واحد، une seule solution, alors qui est moins 1 sur 3. Moins 1 sur 3. C'est-à-dire S égale moins 1 sur 3 entre les accolades. يعني l'ensemble des solutions فيها حل واحد. هذا في هذا لو كا هذا. دابا لو دوزيام كا si m différent de 0. alors إلا كان m différent de 0 يعني هاد l'équation غتولي de second degré. إلا كان m différent de 0. si m différent de 0 alors delta égale b au carré moins 4 ac. avec a شحال غيكون a هو الكويفيسيون ديال x au carré هو m، toujours a هو الكويفيسيون ديال x au carré. b égale 3 ou le signe de x, c égale à 1. Donc égale m au carré moins 4 fois 3 fois a et a il y a, pardon, b au carré il y a 3 au carré moins 4 a il y a m, c il y a 1. إذا عطينا 9 moins 4 1. دابا حتى هنا الدلتا لقيناها هي هذه، ولكن ما عارفينش واش الدلتا بوزيتيف ولا نيجاتيف. نقولوا عاوتاني داخل هاد لوكا هذا، دون سو كا في هاد لوكا هذا غادي نديرو واحد لوكا اخر، غادي نقولوا سي الا كان الدلتا بوزيتيف، سيتادير 4 موان 9 هادشي هذا كبر من زيرو، ونلقاو لي فالور دو 1، سيتادير 4 ام موان 4 ام كبر من موان 9. يعني ام ملي غندير نقسمها ناقص 4 نقلب الرمز صغر من 9 على 4. قسمنا ناقص 9 على هادي اللي عطينا 9 على 4. alors dans ce cas إلا كان ام صغر من هاد لا فالور شنو غادي نديرو؟ إلا كان دلتا بوزيتيف alors l'équation admet deux solutions. alors l'équation admet deux solutions. شكون هما؟ x1 égale غيكونوا en fonction de n بطبيعة الحال، العلاقة هي هادي 1b plus racine delta sur 2a et x2 égale moins b moins racine delta sur 2a. نعوض في كل واحد فيهم. b هي 3 دونك عطينا moins 3 plus racine delta. delta شحال كنا لقينا؟ هي 9 moins 4 1.
يعني لاحظتوا لا سوليسيون غيكون فيها ديك ام. اذا هنا فهمنا كنظن لي بارامتر. ها هو لاحظوا بارامتر الا كان ام هنا غيكون حل، الا ما كانش كاين حل. الا كان ام ايكال 0 عطانا واحد لو كا، دونك هذه فيها دي جونكسيون دي كا فصل الحالات بالعربيه. يعني كاين بزاف ديال الحالات ملي كيكون فيها واحد ليكواسيون فيها بارامتر كتكون ليكواسيون فيها بزاف ديال لي كا. موان راسين هنا 9 موان 4 ام الا 2 fois 1 égale. Alors هذه هي موان 9 موان هذه على 2، الأخرى موان 3 بلس راسين 9 موان 4 ام على 2. très bien. دابا لو دوزيام كا، حيت خصنا نديرو 3 ديال لي كا. بالنسبه للدلتا لقيناها هي هادي، غدير ليها 3 ديال لي كا. يقولوا الا كانت دلتا كبر ستراكتومون من 0، الا كانت دلتا كتساوي 0 سي دلتا ايكال 0. سيتادير دلتا شنا هي هنا؟ دلتا هي 9 موان 4 ام. سي 9 موان 4 ام égale 0. C'est-à-dire encore une autre fois, m moins 4m égale moins 9, et m égale 9 sur 4. Alors, l'équation admet une seule solution. Admet une seule solution. Il y a moins b sur 2. هذه العلاقة ديالها. و b نعوضوها ب 3، donc moins 3 sur 2 fois a. a هي m. دونك غتكون هي هادي، ونعوض ام حتى ام حنا عرفنا لا فالور ديالها هي موان 3 سور 2 فوا ام عرفناها هي 9.4. هنا غتكون ناقص 3. هنا غتعطينا الا حسبنا هادشي هذا غير الحساب بقالنا، المهم غتبقالنا على ما اظن موان 2 سور 3. دونك كاينه اون سامبليفيكاسيون بقالنا موان 2 سور 3. سي دلتا نيجاتيف، سي دلتا نيجاتيف سيتادير هاد ام هاد 9 موان 4 ام négatif. C'est-à-dire, encore une autre fois, m supérieur العكس ديال هادي. هادي كنا لقينا inférieur 9 sur 4. هادي الا بقينا غادي نلقاو العكس ديال هادي. ممكن دير العكس ديال هكا ديريكت، ممكن تقول دير بقى غادي موان 4 9 موان 4 ام inférieur 0 ترجع 9 للجهه الاخرى وتقسم وغتلقى ام كبر من 9. alors S égale l'ensemble V. l'équation ما عندهاش حل. إذا غادي نلخصو هادشي هذا أحسن مثال يدير كونكلوزيون. كونكلوزيون شنو هي كونكلوزيون هنا؟ كونكلوزيون كاين 3 ديال كاين بزاف ديال الحالات. سي ام ديفيرون دو زيرو، الوغ كل مرة ندير اس شحال. إلا كان ديك الحالات اللي درنا كلهم في الأول نعاودو نلخصوهم دابا. إلا كان ام إيكال باردون ام ديفيرون ام إيكال زيرو، ندير لو كان الأول ديال ام إيكال زيرو، لقينا اس هي فيها سوليسيون وحده هي موان 1 sur 3. سي ام ديفيرون دو زيرو اي دابا على حساب كل وحده وبالضبط نقدروا نقولوا ام ديفيرون دو زيرو اي ام صغر من 9 على من 4 sur 9، يعني ابارتيان سيتادير ام هنا ابارتيان ماشي مشكل ممكن تحبس غير هكا. هنا ام ابارتيان فين كينتمي صغر من 4 على 9 وحيدنا 0، يعني هو هاد الانترفال هذا مول انفيني حتى 0 نفتحو عليه يونيون من 0 حتى 9 sur 4 4 sur 9. إلا كان ام كاين هاد الانترفال الوغ اس فيها دو سوليسيون. شنو هما لي سوليسيون اللي كنا لقينا؟ هما هادو لي سوليسيون اللي لقينا. قلنا فاش كان عندنا ام صغر من 9 sur 4 في هاد الحالة هادي ام ديفيرون دو 0 كنا لقينا لي سوليسيون هما هادو. غنكتبو اس ونكتبو لي فيها لي سوليسيون غيكونو فيها ام موان 9 sur موان 4 ام sur 2. السوليسيون الثانية هي هادي موان 9 موان راسين ديال 9 موان 4 ام sur 2. هذا لو كا هذا. Troisième cas, si m différent de 0 et m égale 9 sur 4, alors نقدر نضرب على ليغال، يعني إلا كان كيساوي 9 sur 4 راه ديفيرون دو 0 نقدر نقول سيتادير اولا المهم إلا نضرب على هادي نقول ام راه هو 9 sur 4. alors اس لقينا سوليسيون وحده في هاد لو كا فاش كنا ام دلتا كيساوي 0، يعني فاش ام تساوي 9 sur 4 لقينا اس فيها سوليسيون وحده اللي هي موان 2 sur 3. و آخر حاجة si m différent de 0 et m supérieur 4 sur 9.
هذه ممكن نقول نجمعها ام كيخالف 0 كبر من هذه يعني كبر من هذه، يعني ام ابارتين هذا الانترفال من 4 sur 9 plus infini كيكون كيخالف 0 هنا. alors S يا l'ensemble V. هاد لا كيسيون شويه ديفيسيل ولكن très importante، دونك كنشوفو فيها واحد الريزونمون اللي غنعاودو نشوفوه العام الجاي ان شاء الله، واحد الريزونمون اللي هو مهم بزاف. alors maintenant on passe la question اللي من بعد. la question اللي من بعد سهله. إذا قال لك la question 4 vérifier que 1 est une solution de l'équation. هذه la question 4. pardon 1 est racine. donc عندنا p de x هي هذه هي 2x أس 3 ناقص 5x au carré زائد x زائد 1 زائد 2. racine d'un polynôme شنو كنديرو غير كنعوضو. on a p ديال 1 égale نعوضو في هاد البولينوم 2 fois 1 à la puissance 3 moins 5 fois 1 au carré plus 1 plus 2 égale 2 moins 5 plus 3 هادي 5 moins 5 égale à 0. إلا لقينا 0 دونك غنقولو donc 1 est une racine de p de x. هذه بالنسبة لهاد لا كيسيون هادي. بالنسبة للدوزيام كيسيون b résoudre l'équation résoudre p de x égale 0. on a إلا بغيتي دير هاد الحل هاد المعادلة p de x égale 0 يعني إلا بغيتي تحل هاد المعادلة هادي تساوي 0 هادي دو تخوازيام دوغري هادي فيها أس 3. إذا ميمكنش تحل المعادلة من أس 3 حيت يعني معندكش اون ميثود. شنو غتحاول دير؟ غتحاول تفاكتوريزي. هنا عندنا اون فاكتوريزاسيون. علاش عندنا اون فاكتوريزاسيون؟ حيت لقينا ان غاسين. الا عطاك واحد لا غاسين وطلب منك تحل معادله بحال هكا دو تخوازيام دوغري فيها اس 3، اذا غدير ديفيزيون كلوديان ودير التعميل وعاد من بعد تخدمها. يعني نخدم ليكواسيون نخدمها بالتعميل، يعني نعملو هاد بي دو اكس نفاكتوريزيو هاد بي دو اكس. اون نديرو لا ديفيزيون كلوديان 2 اكس اس 3 ناقص 5 اكس او كاري زائد اكس زائد 2. علاش غادي نقسمو؟ دائما الا كان هنا واحد هو لا غاسين كنقسمو على اكس موان 1، يعني كنديرو لا ديفيزيون اوكليديان سور اكس موان 1. دونك الا قسمنا على اكس موان 1 ناخدو 2 اكس 3 نقسموها على اكس عطينا 2 اكس او كاري. نديرو لا ديفيزيون اوكليديان كنقصو فقط واحد هذا من الاس ملي كنقسمو على اكس. عاوتاني كنديرو برودوي 2 اكس اس 3 ونديرو نقلبو الاشاره 2 اكس او كاري في موان هي موان 2 اكس او كاري ونقلبو الاشاره تولي بلس. هادي عطينا 0 هادي غتجمع مع هادي عطينا موان 2 موان 3 اكس او كاري. عاوتاني نديرو نفس الشيء وهادي نهبطها هنا اكس زائد 2. عاود نعاودو نفس العمليه موان 3 اكس او كاري الا قسمتي على اكس هي موان 3 اكس كتنقص فقط واحد من الاس. عاوتاني موان 3 اكس فهادي هي موان 3 اكس او كاري كنقلبو الاشاره موان 3 اكس فوا موان 1 هي بلس 3 اكس ونقلبو الاشاره هي موان 3 اكس ونجمعو. هكا كنديرو الجمع. اللي ما فهمش هادو مزيان يخدم واحد ليكزارسيس في لي بولينوم يرجع يشوف ديفيزيون كلوديان كيفاش كنديرو اولا يحاول هنا يركز مزيان ويعاود هادشي. دونك اكس مع موان 3 اكس كتعطينا هي موان 2 اكس، يعني كنجمع هادي مع هادي 0 ديما خصك تلقى هنا واحد الزيرو. دونك هنا موان 3 اكس او كاري مع 3 اكس او كاري يعطينا 0، هادي مع هادي يعطينا موان 2 اكس و 2 نهبطها هي بلس 2. موان 2 اكس مقسومه على اكس هي موان 2. عاوتاني نديرو برودوي نفس الشيء موان 2 اكس نقلبو الاشاره هي بلس 2 اكس موان 2 في موان 1 هي بلس 2 نقلبو الاشاره هي موان 2. هنا 0 هنا 0 خاصنا ضروري نلقاو 0 في الاخر فاش تكون ان غاسين. نكتب دونك بي دو اكس ايكال 0 اولا بي دو اكس شنو غتكون لا فاكتوريزاسيون هادي شنو غتكون فاكتوريزاسيون ديالها هي اكس موان 1 فاكتور هادشي هذا 2 اكس او كاري موان 3 اكس موان 2. دونك الا كان بي دو اكس ايكال 0 ايكيفو هادشي هذا كيساوي 0. نعوض بي دو اكس نعوضها بديك التعميل حيت التعميل الاحسن في لي زيكواسيون نعملو هنا حيت عندنا تخوازيام دوغري ميمكنش نخدموها بالدلتا ضروري خصك تفاكتوريزي. الا ما طاحتش ليك هاد الفكره هادي ما تقدرش تخدم هاد ليكواسيون خاصك ضروري تعمل هاد بي دو اكس دير ديفيزيون كليديان تعمل بي دو اكس. دونك هنا اكس موان 1 ايكال 0 اي او باردون هادي كتساوي 0. اذا دابا عاد ممكن دير دلتا على هادي حيت فيها سكوند دوغري. هنا لاحظتوا حتى لو شونمون فاريابل ما خدامش في الاس 3 داكشي الفكره اللي كنا درنا في البارتي الاولى ما خدامهاش. و هنا 2 اكس او كاري موان 3 اكس موان 2 ايكال 0. هنا غدير ليا الدلتا. دونك اون ا دلتا ايكال حسب الدلتا هنا بي او كاري موان 4 ا سي هذه هي الدلتا. ا هنا هو 2 بي هو موان 3 سي هو موان 2. دونك عطينا بي او كاري موان 3 او كاري موان 4 ا سي ا هي 2
C هي موان 2. شنو عطينا هنا؟ عطينا 9 بلس 16 عطينا 25. دونك شنو غيكونوا لي سوليسيون supérieur à 0. دونك كاينين دو سوليسيون بالنسبه لليكواسيون x1 ندير x1 moins b plus racine delta sur 2a et x2 شنو هي x2 moins b moins racine delta égale sur 2a. دونك هادي نعوض moins b شحال moins b نعوض لي فالور. alors moins b هي b هي moins 3 moins b غترجع هي 3 plus racine delta لقينا هي 25 sur 2a و a شحال لقينا a هي 2 et x2 شحال x2 b هي moins 3 moins b غتولي هي 3 moins racine delta هي 25 sur 2 fois a و a قلنا هي 2 fois 2. دونك هادي عطينا 3 moins 5 على 4 اللي هي هادي اللي حسبناها moins 2 sur 4 دونك هي moins 1 sur 2 وهادي égal à 3 plus 5 على 4 égal دونك هادي غتعطينا 2 8 sur 4 هي 2. Donc l'équation, donc P de x égale 0 admet 3 solutions. شنو هما لي سوليسيون لقينا؟ نكتبو S égale كاين 3 سوليسيون. كاينه في الاول لقينا هنا واحد لقينا هي ديك لا غاسين وكاينه هنا موان 1 دومي وكاينه هنا 2. الترتيب ماشي مهم هنا. اذا لقينا 3 سوليسيون. On passe maintenant à la question اللي من بعد. رجعنا للسؤال اللي من بعد. السؤال اللي من بعد قال لك فاكتوريزي ليكواسيون فاكتوريزي لو بولينوم بي دو اكس. الا بغيتي دابا الفاكتوريزاسيون الا كان عندك لي غاسين ساهله. الوغ السؤال هذا ما فيه والو. اون ا بي دو اكس ايكال بي دو اكس كنا لقينا لا فاكتوريزاسيون قبل هي هادي اكس موان ان فاكتور 2 اكس او كاري هادشي اللي كنا لقينا هنا موان 3 اكس موان 2 او هنا لقينا هاد لي سوليسيون ديال هادو كنعملو ب ا. دائما كنعملو ب ا. هنا اكس موان 1 وهنا عملنا ب ا. ولا اون جينيرال واخا ما ترجعش لهادشي المهم دائما كدير ا فاكتور لي سوليسيون. هنا ا شكون هو ا هو 2 فاكتور x موان لا سوليسيون الاولى. لا سوليسيون الاولى حنا عندنا 3 سوليسيون عندنا 1 وعندنا موان 1 دومي وعندنا 2 يعني كاينين 3 ديال لي سوليسيون. غنديرو x موان 1 هادي الفاكتوريزاسيون كنا لقينا في الاول وهنا 2 x او كاريمون 3 x موان 2 غنعملو ب a هي 2 x موان لا سوليسيون الاولى هاد x موان راه كاينه هنا و x موان 1 دومي فاكتور x موان لا سوليسيون الثانيه x موان 2 اللي تتساوي هاد ا رجع هي الاولى 2 فاكتور x موان 1 هادي غترجع x بلس 1 دومي وهادي غترجع x موان 2. دونك حنا لقينا الفاكتوريزاسيون يعني كنعملو ب ا ممكن نديرها ديريكتومون تشيل هاد البولينوم هذا تعمل ب ا هو 2 كنعملو ب كنديرو x موان لا سوليسيون الاولى لقينا 3 سوليسيون x موان 1 عاوتاني ندير x موان لا سوليسيون الثانيه x موان 1 دومي اللي هي x بلس 1 دومي عاوتاني ندير x موان لا سوليسيون الثالثه. شحال ما كانوا السوليسيون 5 ديال السوليسيون هكا تكمل خابي. وفاش يكون دلتا راه حنا شرحنا كيفاش كيكون فاكتوريزاسيون فاش كيكون دلتا كيساوي 0 فاش كيكون دلتا سبيريور ستريكت 0 وكيكون دلتا نيجاتيف. اذا مانتنون لا ديرنيير كيسيون دي قال لي ريزولف بي دو اكس سوبيريور ستريكت 0. هنا احسن نديرو طابلو دو سين نديرو طابلو دو سين الوغ تنديرو هنا اكس هنا كنديرو موان لانفيني هنا كنديرو بلس انفيني هنا كنديرو لي سوليسيون بالترتيب. On a 3 solutions هما هادو 1 moins 1 demi plus infini ou 2. دونك كنسبق moins 1 demi هي الاولى من بعد 1 من بعد 2 ومن بعد وندير هنا بي دو اكس. بي دو اكس هنا 0 هنا 0 هادو كلهم سوليسيون. نقدر ندير كل وحده بوحديتها وعاد نشركهم نقدر ندير بهاد الطريقه هادي ماشي مشكل. اذا هنا 0 هنا 0 هنا 0 3 سوليسيون. هنا ا هو 2 دونك غندير بلس غندير موان بلس موان وانا غادي هو بلس غنبدا هنا بلس وهنا موان بلس موان. الا كان كاتريام دوغري نفس الشيء. ايوا باش ما نغلطوش ممكن نديروها بالفاكتوريزاسيون ديال كل وحده بوحدها ندير السين ديال هذا السين ديال هذا السين ديال هذا. انا بغيت نخدم معكم بهذه الطريقه هذه باش تاخذوا الفكره تاع هذه. ممكن هنا نخدم اكس موان 1 اكس بلس 1 دومي بوحدها وهذه بوحدها يعني كل وحده عندنا عارفين لي سوليسيون ديالها شناهي وفي الاخر عاد نضربوا في 2. دابا هنا بغينا بي دو اكس كون سوبيريور ستريكت 0 نكتبوا دونك الوغ شنو تكون اس هنا فقط غادي نقراو لا سوليسيون. دونك الا بغينا يكون كبار ستريكتمون 0 شوفوا في الطابلو فقطاش كتكون بوزيتيف في الطابلو كتكون هنا في هاد الانترفال
وهنا عندي بلس هنا عندي بلس، يعني إلا بغيت بي دي إكس كونكوارتريت من زيرو ناخد هاد الانترفال هذا حيت هنا عندي بلس، وناخد هاد الانترفال هذا حيت هنا عندي بلس، يعني نكتب اس إيكال الانترفال غندير اوفر لأن هنا عندي ستريكت، فاش كتكون عندي ستريكت كندير اوفر، وفاش كتكون عندي نون ديفيني دائما كندير اوفر. إذا هنا 1 علاش خديت هاد الانترفال هذا حيت هنا عندي بلس، خديت موازن دومي حتى ل 1، عاوتاني نضيف عليه اونيون، هادي كنضيف من 2 حتى لبلس انفيني هاد الانترفال هذا. دونك لا سوليسيون غتكون هي هادي. الوغ ميرسي دو فوتر اتونسيون، نتلاقاو المره الجايه ان شاء الله. الله يعاونكم.